في هاد ال caméra cachée راح نختبروا الصبر الجزائريين ونشوفوا les réactions ديالهم كي نديو لهم الهواتف ديالهم. Madame, s'il vous plaît, madame, madame, s'il vous plaît. تعيشي عندك les unités. نقدر نعيط، تعطيني نعيط. تعيشي. Monsieur, s'il vous plaît. معليش دقيقة، عندك les unités. تقدر تعطيني نعيط نجمة. بس كان أنا خلاص les unités وأنا نستنى في خويا يهبط منا، من المقبل ما حبش يهبط. ما حبيتش ن demander من عند n'importe qui. راهي جات مريم باش تلهي ال victime ديالنا. في نفس الوقت يجي un troisième complice باش يدي التليفون من عند ايمان. عطيني التليفون. شنو تليفون؟ الله اختي. هات التليفون. شنو التليفون؟ هات التليفون. مدام. هات التليفون. هات التليفون. عطيني التليفون. قلت لك دروك باش تهضري تقولي لي مدام ما كاين. شوفي مانيش غلطه. مدام. هات التليفون. مدام هات التليفون. Pardon. لا. سيني مدام حيدك. لا هاتي التليفون. شنو التليفون؟ عطيني التليفون. يا مدام عطيني التليفون قلت لك. Please madame استغفري. مدام واش بيكي ça va؟ التليفون. واش من التليفون؟ قلت لك دوك التليفون باش تهضري به ما تقوليليش واش من التليفون، هات التليفون. يا مدام كيفاش؟ تليفون. شنو التليفون؟ عطيني التليفون. على بالك بلي خويا commissaire دوك نطلعك ليه. جيبي التليفون. لا عيطي له هو يجي. شنو التليفون؟ التليفون ضروري. يا مدام انا علي please. خويا كتب لها. ممكن مليكا. قلت يعطيني التليفون unité نهضر بها. قلت لها تليفون. عطيني عطيها التليفون، عطيها التليفون، عطيها التليفون باقي ما ديري بالسماح. وراه التليفون. كاين تليفوني. اما عطاتك كاش واحد. كيفاش عطيتني تليفون؟ عطيتني numéro تليفون. التليفون قلت لي التليفون تاعي طافي. تليفوني ماشي طافي. تليفوني شاعل لاباس به. قلت لها التليفون تهضر به. عطي عيطي شوفي عيطي عيطي. لا يدك مدام لا شدي اختي تعيشي. عيطي. شدك والو انا انت ما قلناش حنا. قلت لهم هاني نحوس ن demander تليفون demander من عند راجل. هاكي قلبي ها. نقول لك حاجة اختي بلا غير تجي معايا لل commissariat. روحي مدام الله يهديك روحي. كيفاش عندي لا واش شوفي انا ما شوفي مانيش جايحه باش تكلخي لي لهنايا. Madame s'il vous plaît تعيشي نحي يدك ياك. لا ما نحيش يدي، راح تحطي لي تليفون قلت لك بيدي، sinon اقسم بالله ما تدي التليفون ديالي. اقسم بالله غير تحطي التليفون تاعي. مدام على كي ولا واش من سامسونج؟ اختي قالت لي ماليش عندك على على التليفون. بعد دقيقة. Ça va pas كي تشوفي فيا انا حطيت وحده سراقه. Ça va pas. Bien sûr راني sûre انت. شوفي مانيش مهبوله سمايه. مدام تعرفيها؟ مانيش مهبوله. تعرفي؟ مدام مدام الله يسترك نحيتك نحيتك مدام. ما نحيش يدي. مدام الله ما نحيش يدي. Parce que انت apparemment تاع السماح. Madame je suis pas une voleuse على بالك. عيطي قالتك اللي حبيتي مدام معليش ما تشدينيش. ما نشدك هكا انايا. معليش ما تشدينيش. لا اختي نشدك نشدك انايا. مدام ما تعرفيش على بالك مهبوله تاع بكتي وقيتي هي المهبوله تاع الحومه. يا هيا حبسي مانيش مهبوله انايا. الله. Déjà انت واش دخل؟ واش دخلني واش دخلك اختي تقول لي نعرفها نعرفها. معليش انت ما تدخليش روحك تعيشي. باش على مهبوله نحيدك انت تحيدك. لا صح شوفي. شاركتي معنا الكاميرا. اعطي لها التليفون. البارح خديت لها التليفون وراه. قالت لك ما عطيتهوليش. ايوا عطيتك انا راك تبلع فيا. خلاص. انا هاك. خلاص الناس حامدة. دوك معنا في قناة النهار. وصحة فطوركم. صح. صح ما طلقتهاش. وجعتيني.